السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا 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 هاني بح تغريدة زوينة ياك. هادي للجميع اللي دخل عندي ودعم هاد القناة وطلعوا لي القناة، ونقول لكم شكرا بزاف. توشحتكم عائلتي الكريمة المحترمة اللي يعرفوني اللي يسقسوا عليا، توشحتكم بزاف بزاف بزاف، ما تتصوروش الوحش اللي توحشتكم قداه. تعرفوا علاه؟ كاين شي واحد الناس قالوا لي غادي تولي بصح قناة فكاهة وتنشيط. كاين واحد الناس قال لك واش طفات. شوفوا طفات، طفيت وغلاطيت، طفيت وغلاطيت، يطفيكم ربي ان شاء الله فوق الارض. تقولوا عليا طفيت، هادو اللي قالوا عليا اسماء طفات ما صابت ما دير. انا ما صيب ما ندير، انا لا ما صبتش ما ندير، نتوما ما تصيبوش ما ديروا اكثر. ما انايا كنت ملهيه في امور عملية وشخصية وعائليه وصحية بعيدة هاد الاشهر. تقولوا عليا ما صابت ما تطفى، غير ما تصيبوا ما تقولوا. مشاهير تهضروا عليهم، فنانين تهضروا عليهم، الزغابه اللي كيفنا تهضروا عليهم. والله العظيم الله يهدينا، الله يهدينا. اسماء عادت لكم بمحتوى الفكاهة والتنشيط وبالقلب الكبير. حيدنا ديك يومية أسوأ في القلب، عمرها ما تطفى. تعرفوا علاه عمري ما نطفى؟ لأن القلب كبير ويساحكم كاملين، يساع كاع الإنسان الطيب. وشكرا بزاف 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 على الداعمين اللي دعموني، وشكرا اللي سقسوا عليا من أي دولة في الجزائر وفي خارج الجزائر. وغادي يكون فيها محتوى، قالوا لي بدلي غادي يكون فيها نشاط. تعرفوا علاه حبست وتقلت هاد الشيء عام عامين 3 سنين؟ ولكن باش نكسب ناس اللي يسمعوا بين هاك الشرق والمغرب. ماشي مشاكل، ماشي بلاء ولا شي حاجه، ولكن شي محتوى اللي ما يعرفوش بعض الناس وبعض اليوتيوبرز، باش نعطوا شي صوره مزيانه. وغادي يكون فيها تاني نشاط تاني واحد اخر. واسومه دوما ديما هنا، الا ديك حيت تاع السومه انا نبان نبان. وشكرا بزاف على المغاربة بزاف اللي وقفوا معايا في هاد الامور اللي كنت غايبة عليها. نشكركم بزاف وان شاء الله ردها لكم غير في الخير. وشكرا بزاف عليك اصحاب الجزائر اللي سبوتوني وعايرتوني، موالفين بداك الشيء، موالفين بداك الشيء. وخليها على الله، قال لك الواحد خليها على الله. يلا غادي تكون الفيديو المقبل ان شاء الله، ما نطولش عليكم، غير بنت باش ما تقولوش اسماء فين راها. والمشتركين الجداد ان شاء الله غادي ندير لكم غدا ان شاء الله محتوى مختلف، وان شاء الله ينال اعجابكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.